59, qu'est-ce qu'on dit? 59, on a l'impôt. Donc, comment payer l'impôt? Donc, c'est déjà notre explication. 59. La patente correspondante correspond à l'exercice 1, mais toujours pas parvenu le jour de l'inventaire, montant 8200 terrain, travail à faire, facile écriture au 31-12. Donc, qu'est-ce que vous avez compris? Reprendre, donc relire l'exercice, la patente, oui, pour expliquer. La patente correspond à l'exercice 1, n'est toujours pas parvenu le jour de l'inventaire montant 8200 dirhams. 8200 dirhams. Donc voilà la patente. ما تخلصاتش في الوقت. داكور؟ مي ما تخلص واخا ما تخلصاتش في الوقت ولكن واش غنخلصوها ولا ما غنخلصوها؟ مسبوعين بها. اذا اوتوماتيكمون هنا شنو غنسميوها؟ واش غادي تسمى شارج ولا ماشي شارج؟ حيت حنا غنخلصو لي زامبو راه الى بارتيان دون لي شارج. Donc automatiquement, on enregistre avec l'impôt فاش في les charges, classe 6. Donc automatiquement, c'est charge. Donc pour prendre l'enregistrement, on a quelle date? Le 31-12. Le 31-12, N, quelle classe? عندنا 61-61. Le 61-61, c'est impôt et taxe directe. Impôt et taxe ديريكت. شنو هو الفرق ما بين تاكس ديريكت وتاكس انديريكت؟ مثلا 61 مكتوبه قدامنا هذا باتونت. وي هي نيت هي امبو اي تاكس ديريكت سي باتونت. عندنا لامبو اي داكور اي تاكس ا بايي. L'impôt est taxe à payer. C'est 8200 dirhams. Dans ce cas-là, qu'est-ce qu'on a? Donc, payer, patente, à payer. خصنا نخلصوها. patente à payer. يعني واحد لا patente اللي مازال حنا خصنا نخلصوها. دابا بالنسبة للباتونت كتخلص combien? L'impôt sur résultat. Si on parle pour l'impôt sur résultat, هي اللي كنسميوها résultat net d'exercice. net صافية. يعني النتيجة الصافية يعني محيدين منها الزوائد والنواقص وكل شيء. هذيك l'impôt net sur résultat, c'est-à-dire دخلنا فيها les charges ودخلنا فيها les produits. هذه ça n'a rien à voir avec la patente. Par contre, la patente الدولة اللي كتحددها ماشي حنا. شي لامبو سور ريزولتا كتحددها المقاوله دابخي داك الكونطابل دابخي هاد لي شابيتر اللي قرينا. شكون هما هاد الشابيتر اللي قرينا؟ ديال البيلون دوفيرتور، ديال الجورنال، ديال لامورتيسمون، ديال لي زيفي دو كوميرس، ديال البروفيزيون، ديال البالانس، ديال لي كونت شيماتيك، الكرون ليفر، كومون دي ريغولاريزاسيون ديال البرودوي شارج. دابخي هاد لي شابيتر كاملين كنلقاو واحد الريزولتا نت ديكزيرسيس. داكور؟ كنلقاو واحد الريزولتا اذا المقاوله اللي كتصيبها عن طريق المحاسب اللي هو الكونطابل. باغ كونطخ لا باتونت الدوله اللي كتحددها كتقول لك اسيدي انت في الدومين ديال الخدمات، كتقول لك الناس اللي عندهم مقاولات ولا شركات في الخدمات كيقدموا لي سيرفيس غيخلصوا لينا 12000 ريال العام. المقاولات اللي كيخدموا في الحداده غيخلصوا لينا بحال كنقولوا ديال لوتوريزاسيون ديال ديك المقاوله غيخلصوا لينا مثلا واحد 700 درهم. المقاولات اللي كيديروا جو سي با نيمبورط اوتر اكتيفيتي ديال الكوميرسياليزاسيون كيبيعوا ويشريو غيخلصوا لينا 6000 ريال في العام. سي ليطا. باش تاكدوا من هادشي غتدخلوا لو سي جي اي لو كود جينيرال دامبو وغتمشيو تقراو على لا بارتي باتونت. La patente, c'est déterminé d'après, d'accord, le Parlement. C'est le Parlement هو اللي كيحددها. كيقول لك الناس اللي خدامين في هاد لي سيرفيس اش غيخلصوا لينا لو مونطون ديال لوتوريزاسيون ديال الرخصه ديالهم. سي با ريزولتا ديتيرميني، ماشي هي واحد النتيجه محسوبه دابخي واحد لي زوبيراسيون pendant 12 mois. هي كتخلص une fois par an après 5 ans ولكن المونطون ديالها كتحدو الدوله. لا لوا القانون اللي كيحدو ما عندها علاقه بالبوست 119 وما عندهاش علاقه بالريزولتا افون امبو ديال كلاس 8 اللي كنخدموها في سي بي سي. داكور؟ سي اوكين ريلاسيون ديتيرميني دابخي لا لوا. فهمتوا؟
Vous avez compris. C'est la loi qui حدوا المونطون ديالو شحال. Donc l'exercice 60 comme ça pour arrêter. Quelle question؟ باقي عندكم شي سؤال؟ Donc si vous n'avez pas de questions. انت قلتي لنا في ان بو كاين فرق ما بين ديريكت وانديريكت. Oui. Donc pour l'impôt direct ou qu'est-ce que ça veut dire direct et indirect؟ دابا التيفيا واش هي ضريبة مباشرة ولا غير مباشرة؟ مباشرة. التيفيا غير مباشرة. غير مباشرة. كنخلصوها بطريقة غير مباشرة. شكون اللي كيخلصها الضريبة التيفيا شكون؟ كيخلصها الكونسوماتور فينال. شكون هو؟ راه المقاولة ولا الشركة فقط شنو كيديروا كيتسخروا. راه وسيط راه كيتسخروا للدولة. شكون دابا انايا دابا بالنسبه لليكول بالنسبه لهذا الماركور هي دابا حنا كنخلصوا ليه التيفيه ديالته علاش حيت حنا ماشي واسط دابا من هذاك اللوحوج والطابل حيت حنا لو كونسوماتور فينال ديال هذا اذا اللي باعوا لينا كيشد التيفيه ديالته مع التيفيه باش هو شراه ولا باش صايبو وكيشد هذيك التيفيه وكيخلصها لليطا فهمتوا vous avez compris اذا التيفيه سي ان امبو انديريكت علاش لان المقاوله ما كتخلصهاش مباشره هي فقط وسيط ما بين البائع والمشتري باغ كونطخ لياس نو سي ان امبو ديريكت مباشره لان المقاوله اللي كتخلصها علاش كتخلصها على الارباح كتخلصها على الارباح اللي كتدخل وحتى لياغ راه حتى هي سي ان امبو ديريكت حتى هي كتخلصها هي على الصالير داكشي اللي كتشد او بيان داك السالاري الاجير او بيان هذيك البروفيسيون ليبرال هذيك المهنه الحره مهنه حره واحد دير كيف ما قلنا عطينا في لي زيكزامبل كومون الحرفيين دونك فوالا هذوك حتى هما كيخلصوها على كل واحد على راسو شي اكزامبل انديريكت من غير تي في هي التي في هي ليكزامبل اللي درنا دابا اللي درنا ديال شريناها ب 6 دراهم وبعنا ب 8 دراهم هذيك الفرق ديال 0.35 ولا 34 اللي لقينا هذيك تي في انديريكت ولكن واش خلصنا من عندنا واش حنا خسرنا شي حاجه ما خسرنا والو عاد شدينا التيفيه باش شرينا نقصناها من التيفيه باش بعنا نقصناها من دونك التيفيه باش بعنا نقصنا منها التيفيه باش بعنا نقصنا منها التيفيه باش شرينا لا ديفيرونس بيناتهم هو اللي خصنا اذا حنا واش خلصنا شي حاجه من عندنا لا اما الياس كنخلصوا شي حاجه من عندنا من الارباح الياس ديريكت والتيفيه انديريكت التيفيه انديريكت التيفيه كيخلص المشترك الاخير و لو كونسوماتور فينال الدخل كيخلصها لا بيرسون اللي كي على كتحيد ليه من الصالير ديالو المقاول دابا علاش تيفي على ليا وانا غادي نخلصك ب 7000 درهم اولا غناخذ لك منها ديالتك فلوسك خلاصك ولكن غناخذوا لك منها انا ربحت 3 المليون في العام غياخذوا لي منها ولا لا غياخذوا لي ولكن التيفيه دابا ملي حسبنا حنا داك ليكزامبل واش قاصت فلوسي ما تقاسوش فلوسي انا غا وسيط غاديك التبيان حيت انا كنشري اور تاكس ماشي كنشري اور تاكس كتقول لك اسيدي سير بيع وشري كيما بغيتي وزيد لي 20% او زيد لي 14% او زيد لي 10 دابا داك البيع والشراء ديك 10% ولا 20% ولا 14% ديال القانون ديال لالو اذا انت ما غتخلص فيها حتى حاجه علاش هي شهريه هي كل 3 شهور على حساب نسبه المبيعات باغ كونطخ ليا سي مباشره كتمشي لك الارباح ديالك او لوطخ ليا كتمشي لك الصالير ديالك ولا المدخول صافي بي قلتي لنا كتكون ديما 20% كومون قلتي لنا ديما كتكون 20% هذيك لاشا فونت انواع ديال المبيعات دابا كيف ما قلنا كومون ليليكتريسيتي شحال كنخلصوا فيها 14% وي الماء شحال كنخلصوا ليه ديال الضريبه 7% الماء داوي على الماء كنخلصوا فيه 7% ترونسبور سي قلنا حنا 14 الا كنا حنا شركه متخصصه في النقل ديال الترونسبور هنا كنخلصوا التيفيه كاينين انا قلت لكم المارشانديز السلعه بصفه عامه كاينه 20% ولكن كاينين بعض الانواع ديال السلع وكنت عطيتكم واحد ليكزامبل ديال الماكله ديال لي شيان الكلاب هذيك الماكله ديال لي شيان كتشرى ب 7% هما دايرينها دونك فوالا ils ont déterminé جو سا با بوركوا خداو هاد لي شكون اللي كيدير هاد لا لوا هاد القوانين شكون اللي كيحطهم هذا الدستور في القوانين دونك انا كيجي علاش كيقول لك السنه الماليه ملي كنقول لكم انا لو سي جي قلت دابا لو سي جي ديال 21 ما كاينش اذا باقي ما واجد شنو هو بغاو يقولوا لك راه ديال 2020 راه ما طرح ليه حتى شي تغيير راه باقيين خدامين بلي طو ديال 2020 منين غيكون شي شونجمون غيقولوا كاين واحد لو شونجمون هو اللي قلت لكم انا هذاك اللي بارطاجيت معكم في الجروب قالوا للمقاولات ولا للشركات اللي دخلتوا ناس اللي مجازين وهذا راه ما غاديش تخلصوا عليهم ليير اللي حنا هضرنا عليها دابا vous avez compris
دونك با دو كيسيون. لو ريست ديال لي زيكزارسيس حتى تصيفطوهم.